سلام خوتي المغاربه، بغيتكم تكونوا على خير وبخير. يوسف الناصري ربح ب7-0 مع الاتحاد، ويوسف الناصري ماركا هدف عالمي. واليوم بين يوسف الناصري لاعب كبير، والمغرب عندهم المواهب كبار: يوسف الناصري، مصطفى حجي، صلاح الدين باصير، النيبت، ابرامي، الحداوي. لعابه كبار دازوا في المغرب. المغرب راه بلاد ديال المواهب. المغرب هي برازيل افريقيا، برازيل افريقيا هي المغرب. بغى اللي بغى واللي كره كره، المهم برازيل افريقيا هي المغرب اخوتي المغاربه، وديما مغرب. واش يوسف النصيري لاعب كبير، كيماركا على اسبانيا، ماركا على البرتغال، ما خلى على من ماركا. ويجي شي واحد يبقى يقول لك لا النصيري هادي ناقص شوشع. من شوشع؟ راه لاعب كبير. وها هما الشباب طالعين دابا حاليا، الشباب ديال كاس العالم اللي داو كاس العالم قبل من 20 عام، ها هما جايين، ها هو جايين ان شاء الله، وغيبينوا لكم المنتخب القوي عاوتاني. المواهب ها هما جايين، المنتخب غيكون عالمي. عندنا منتخب برازيل افريقيا بمعنى الكلمه. عرفتي شحال المواهب تبارك الله، في الدفاع، في الهجوم، في ال milieu، المهاجمين تبارك الله لعابه كبار، مازالين غير صغار غير شباب. هادو هما المنتخب اللي كنت نحلموا به يكون في المنتخب المغربي. وديما مغرب اخوتي المغاربه. الصراحه المنتخب ديال الشبان اقل من 20 عام لعابه كبار ومازال يعطيو للمنتخب. والمغرب ديما غيكون في بلاد المواهب، والمواهب كبيره: مصطفى حجي، النيبت، طلال قرقوري، بزاف بزاف د المواهب. راه ما كاينش شي سميات اللي ما جبتهمش. المختاري، يوسف المختاري، يوسف المختاري كفرات اللي كان كيضرب، نور الدين البخاري اللي كان كيلعب في الاجاكس. راه مغاربه راه عامره بالمواهب. المغرب هي افريقيا، هي برازيل افريقيا. اللي بغاها بغاها واللي كرهها كرهها، ما عندناش المشكل. ديما مغرب، والمغرب هي برازيل افريقيا. تحياتي اخوتي المغاربه.